بهالفيديو ما نتعلم كيف نحسب أكلنا. بنفوت على هذا ال app اسمه يازيو. من بعد ما هو بيسألونا، أنا هون كنت فايت عليهم كذا سؤال، بنفوت بنحط مثلا على ال breakfast فينا نجمع أكلاتنا. أنا هون حطيت chicken breast مثلا 200 جرام، هذا الغدا تبعي. رجعت بحط حطيت مثلا عملت search على بسمتي، مثلا على أكلت خبز شوفان، حطيت مثلا أنا هون رغيف شوفان أكلته، حطيت له add، رجعت حطيت done. هون بنحط no thanks، بنفوت بنشوف هو كم كالوري صار فيهم، صار فيهم 504 كالوري. رجعت حطيت أنا مثلا كنت بدي أحط كاتشب، بس رجعت تذكرت إنه حطيت باربيكيو، حطيت ملعقة باربيكيو، فرجعت رحت عملت search على الباربيكيو. إذا في شي ما بتلاقوه بالعربي، ما بتلاقوه بالأجنبي، بتلاقوه بالعربي، كل شي موجود. وفي شي اسمه، في شي QR code، يعني إذا في شي معلب أو شي فيكم تعملوا على الكاميرا وتاخدوا ال QR code تبعه. حطيت مثلا صوص باربيكيو. أنا هون رجعت هون عم بحط الترويغة، أكلت شوفان 50 جرام، رجعت حطيت scoop protein، scoop protein حطيت معهم. رجعت هون عم بحط سمك فيليه، هو العشاء كان، حطيت سمك فيليه، حطيت على 200 جرام. بعد ما حطينا 200 جرام حطينا add done، صرت اكل 1099 calories، 103 جرام بروتين. بعد لازم اكل اكتر. رجعت عملت search، اكلت سناك على Greek yogurt. انا اكل علبة فيها 150 جرام، وفينا نعمل ال QR code تبعها. حطيت مش cup ونحط 150 جرام، حطيت على الجرام ورجعت حطيت 150 جرام. انتبهوا لهالشغلة منيح، ما تكون محطوط cup وحطوا 150 مثلا. صرت اكل 1188 calories و119 جرام بروتين اليوم.